نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال الله تعالى في مدح الأنبياء، ثم في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، ثم في مدح المؤمنين السابقين على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: والذين اتبعوهم بإحسان السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فإن الله جعل لقبا لهذه الأمة شاملا جامعا بين رضا الرب وبين رضا الأمة. فإن الله جعل الرضا لأهل الإيمان، وطلب من أهل الإيمان أن يرضوا من الله سبحانه وتعالى حتى يكونوا من الراضين وليس من الغاضبين أو من الرافدين. فإن الله جعل لهذه الأمة حياة أبدية سعيدة شاملة في الدنيا وفي الآخرة، ولكن حياة الدنيا حياة جد وجهد وتعب وكسب ومشقة، ولكن حياة الآخرة هي دور السعادة والفوز والأبدية. فجعلنا الله وإياكم من هؤلاء الراضين بالله ربا وبالإسلام دينا وبالنبي محمد صلى الله عليه وسلم رسولا. وهذا الإيمان يطلب منا أن نواجه التحديات من الكفار ومن الذين لا يحبون الله ورسوله، ولكن علينا أن نكون ثابتين راسخين في الإيمان وفي الصمود. وفقني الله وإياكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا واسعا مباركا فيه. اللهم وفقنا لما هو خير لنا في دنيانا وفي آخرتنا. اللهم احمِ ديارنا واحمِ أموالنا واحمِ أولادنا واحمِ نساءنا واحمِ أمتنا، واجعل لنا من الذين يتسابقون إلى الخيرات، واجعلنا من المتسابقين إلى الخيرات. اللهم اجعلنا راضين بك ربا. اللهم احمنا من الفتن ومن الشرور ومن المشقات ومن المؤامرات من الأعداء. ربنا اللهم نصلي ونسلم على رسول الله. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وعلى أهل بيته وعلى أصحابه وعلى الخلفاء الراشدين وعلى العشرة المبشرة منهم برضوان. اللهم اجعلنا منهم بإحسان. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ودعاء مستجاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.